والله اللي امسك. قم خلينا نتمسك. الجو يشبه. كمل. على فكرة شفت اجواء كويسة يا عيال. لا عموما بالمجلس الجو سالفتي. ايوه المجلس. يا عيال يا عيال يا عيال. لا لا خلينا نروح هناك ونكمل سالفتي. اسكت. والله انت كتمه. هي انا بروح اتروش. مكتوم مكتوم. لا بعدين عادي. جو والله ما مع ذاك جو. الصوت ما ينسى والله ما ينسى. هذه اللي تطيع علينا. شباب احس الجو ما يشبهني، غبار الحين. قم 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 يا احمد. الجو غبار، اسحبني وليد لاني اطير. اوه اوه العمود اللي فيه كفاشات كشافات. قم قم. تمسك عشان ما نطير. شباب اسحبوني، لو اطير وين تلقون سعد فيه يا شباب؟ شباب واحد يمدحني قاعد اقول لو اطير وين تلقون سعد فيه؟ طيوري. يزين واحمد سعود ما شاء الله سعودي. ترى ندلعك عشان كنت تودي البحرين. بسرعة بسرعة. يلا يا اخي يا الله والجو. يلا نحب في وجهك يلا. افتح افتح. يا اخي طيبة حطه. اصابه وتكنسل البحرين. زي كذا احمد سعود واقف قاعد يقول كذا كأنه علم.